مرحبا بالتلاميذ الثالثة إعدادي في حصة أخرى من حصص الرياضيات. دونك حنحاول ما أمكن في هذه الحصة نصحوا الامتحان الجهوي لجهة الرباط سهل القنيطرة موسم 2019 ودائما فيما يتعلق بالإكواسيون دون droite et repère dans le plan. دونك التمرين يقول dans le plan menu d'un repère on considère les points. دونك عطانا les points A, B, C et E إلى droite دلتا ديكواسيون. ردوا البال هذه مزيان راح نحتاجوها في التمرين. هادوما المعطيات اللي تعطاو ليا لي بوان سطرو عليهم وتعطات ليا ليكواسيون دو لا droite دلتا. قال لك في السؤال الاول ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور ا سي اي كالكولي ا سي. دونك هنايا تقول لي واحد صافي لي كوردوني دو ا سي. اتفقنا؟ دونك القاعده اش تقول لي؟ غنكتب لي ا سي اكس سي ناقص اكس ا، دونك الثانية ناقص الأولى، ثم إيكغيك سي ناقص إيكغيك ا، الأفصول ناقص الأفصول، الأرتوب ناقص الأرتوب. صافي دونك لابسيس ديال لو بوان الثانية ناقص لابسيس ديال الأولى، بوان فيرغول لوردوني ديال الثانية ناقص لوردوني ديال الأولى. لابليكاسيون نوميريك ا سي. دونك إلا جينا لإكس سي ها هي سي، الإكس ديالها هي 4 ناقص الإكس ديال أ اللي هو 0، بوان فيرغول إيكغيك سي اللي هي 4 ناقص ناقص 4. صافي إذا أ سي كفيكتور غتولي 4 ناقص 0 هي 4، 4 ناقص غتولي زائد 4 زائد 4 هي 8. إذا هي أ سي. ثم الفقرة الثانية قال لك إي كالكولي لا ديستونس أ سي، ما تنساوهاش. دونك غنديرو هنايا لا ديستونس ا سي. القاعدة اش تقول لي في لا ديستونس ا سي تتساوي جذر دائما القاعدة اكس سي ناقص اكس ا الكل أس 2 زائد إيكغيك سي ناقص إيكغيك ا الكل أس 2. هادو راه ديجا حسبناهم، هي 4 اكس سي ناقص اكس ا هي 4، إذا 4 أس 2 زائد 8 أس 2 تتساوي هي جذر 4 أس 2 هي 16 زائد 64. صافي تتساوي جذر 80. ممكن تحسبوها بالآلة الحاسبة باش تعطيكم القيمة شحال تتساوي. دونك غتكون بالكسر بالجذر. والخطأ اللي تيدير الأغلبية راه 4 أس 2 تيتحسب لي واش غيحيد الجذر، لا حسب هادي بوحدة وحسب هادي بوحدة وخليهم وسط الجذر. دونك احنا حسبنا جاوبنا على السؤال الأول. السؤال الثاني montrer que E le milieu de AC. دونك في السؤال 2 اشنو مطلوب مني؟ عطالي لو بوان او، ها هي لي كوردوني ديالها 2 0، خصني نوصل ليها باش نبين بان او لو ميليو دو ا سي. غنحسب انا ندير القاعده ديالي عاديه. اشنو غنحسب؟ مادام انني تنهضر على ا سي اذا غنحسب اكس سي زائد اكس ا على 2، ثم غنحسب إيكغيك سي زائد إيكغيك ا على 2. إلا حسبت هادي ولقيت فيها 2 دونك راه هي الإكس أو، وهادي خصني نلقى فيها صفر باش تكون هي الميليو ديالها. إكس سي شحال؟ هي 4 زائد إكس أو اللي هي صفر على 2، 4 على 2 هي 2، هي هادي تساوي إكس أو. اتفقنا؟ ثم إيكغيك سي هي 4 زائد إيكغيك ا اللي هي ناقص 4 على 2، 4 ناقص 4 هي صفر على 2 اللي هي صفر تتساوي إيكغيك أو. إذا مادام أننا حسبنا هادي إكس سي زائد إكس أ على 2، حيت القاعدة ديال المنتصف دايما هي هادي ديال الميليو، لقيناها تتساوي إكس أو، ثم حسبنا إيكغيك سي زائد إيكغيك أ على 2 لقينا هي الإيكغيك أو. دونك راه أو دات الإحداثيات ولا لي كوردوني ديالها 2 0 et le milieu de AC. من هنا هادشي يكون واضح. ندوزو للسؤال الموالي. شنو قال لي في السؤال الموالي؟ قال لك فيريفيي كو ليكواسيون دو لا droite AC اي y تتساوي 2 x ناقص 4.
هنا راه الفيريفيكاسيون عندي جوج طرق صافي. دونك 3 غنقول ليه القاعده اش تقول لي ليكواسيون. دونك بحال الا بغيت نلقى ليكواسيون دون droite, l'équation de la droite AC s'écrit sous la forme AC نقطتين هي y تتساوي mx زائد b. اذا هذه هي الطريقه باش تلقاو ليكواسيون دون دوات. دونك شنو هما المجاهيل اللي عندي الام كمجهول و بي كمجهول. دونك غنلقاو ام القاعده ديالها كتقول لي هي اش القاعده مادام انني ليكواسيون سميتها AC اذا هي y ناقص y على x ناقص x صافي. y هي y يا اما غدير ا سي ولا سي ا بحال دونك ا سي نفس الترتيب، احترموا دائما الترتيب. y سي شحال؟ y ا هي ناقص 4 ناقص y سي اللي هي 4 على x ا اللي هي 0 ناقص 4 شحال تتساوي؟ ناقص 4 ناقص 4 هي ناقص 8 على ناقص 4 وناقص 8 على ناقص 4 هي 2. احنا لقينا الام صافي. دونك كي غتولي ليكواسيون غنعوضو هاد ام القيمه ديالها هي 2 اكس زائد بي. هنايا الفقره الثانيه غنلقاو هاد بي ديتيرمينون بي. كيفاش غنلقاو؟ غناخدو نقطه ابارتيان. دونك دائما باش نلقاو هاد بي تناخدو واحد النقطه. اشنا سميت المستقيم اللي عندي ا سي. اذا يا اما غناخدو النقطه ا ولا النقطه سي. قلنا حنا دائما تناخدو اللي سهله ليا في الحساب اللي غتسهل عليا الحساب. هنا كاينه ا 0 ناقص 4 وكاينه سي 4 ديما تاخدو اللي فيها الصفر. دونك ا ولكن خص تكون تنتمي ا ذات الاحداثيات 0 ناقص 4 ابارتيان لا دوات ا سي صافي. اشنو تيعني هادشي؟ الا كانت نقطه تنتمي يعني ان هاد الايكغيك غيولي الايكغيك ديال ا تتساوي 2 اكس ا زائد بي. وغندير لابليكاسيون نوميريك ايكغيك ا شحال؟ هي ناقص 4 تتساوي 2 فوا اكس ا اللي هي 0. داكشي علاش قلت لكم ديما خدو اللي ساهله زائد بي. 2 في 0 هي 0 اذا غتبقى لي بي تتساوي ناقص 4. دو ا سي ليكواسيون ديالها شناهي؟ هي y تتساوي 2 اكس وشحال لقينا في بي ناقص 4 وهي اللي بغاو في التمرين. الطريقه الثانيه حيت مادام ان السؤال فيه فيريفي راه ممكن تاخذ النقطه ا تشوف واش تحقق هذه المعادله وتشوف نقطه سي واش تحقق. الا كانوا بجوج يحققين راه هي المعادله ديالو صافي. السؤال دونك هادي 4 3 فيريفي كو. دونك السؤال 4 ا اشنو قال لينا؟ قال لك مونطري كو لا دروات دلتا باس بار لو بوين او. اشنو عندي اون دلتا عطاو لي ليكواسيون ديالها هي اللي تعطات لي في المعطيات، هي اللي قلت لكم ردوا ليها البال. هي ناقص 1 على 2 اكس زائد 1 اي لو بوين او ذات الاحداثيات 2 0. اذا هادو بجوج تعطاو لي اذا باش تكون هاد النقطه باش لا دروات باس با لو بوين ولا لو بوين ابارتيان لا دروات اشنو غندير؟ تناخدو دائما الطرف الثاني. غنقول لي اون ناقص 1 على 2 اكس زائد 1. هاد اكس غيولي هو الاكس ديال النقطه. ردوا معايا البال تتساوي هي ناقص 1 على 2 اكس او شحال؟ هي 2 فوا 2 زائد 1. شحال هي ناقص 1 في 2؟ هي ناقص 2 على 2 هي ناقص 1 زائد 1 تساوي 0 صافي. اذا انطلقنا من الطرف الاول عوضنا الاكس
بالاكس ديال النقطه اللي بغينا نشوفوا واش ابارتيان. حسبنا الحساب ديالنا لقينا الصفر. هاد الصفر تنشوفو مع الايكغيك ديال او واش بحال. اذا تساوي ايكغيك او. دونك راه لو بوين او ذات الاحداثيه جوج صفر ابارتيان لا ضوات دلتا، ولا غنقولوا بان دلتا باس كما قالوا هما، ولا غنقولوا الوغ دلتا لا ضوات دلتا باس par le point E باش نحترموا الأسئلة. نتمنى ان هادشي يكون واضح. ثم بقى لينا السؤال بي. شنو قال لنا؟ مونطري كو دلتا إلى ميدياتريس دو AC. دونك سؤال بي باش نبينو بان دلتا لا ميدياتريس دو AC خصني جوج شروط نتحقق منهم. جوج شروط. اشنو هما؟ الشرط الاول دلتا خص يكون بيربونديكولير على AC. خصني نشوف واش بيربونديكولير، وهذه باش نبينوها خصني نحسب الام ديال دلتا فوا الام ديال AC. خصني نلقى فيها ناقص واحد، هادي غنحسبها، وخصني نلقى ناقص واحد. الا لقيت ناقص واحد دونك هادو راه بيربونديكولير. الحاجه الثانيه بان دلتا باس بار لو ميليو دو AC. وفي هاد الحاله اشنو هو الميليو ديال AC؟ هو او. هادي راه بيناها في السؤال اللي داز بان دلتا باس بار او. اذا اش غنقول ليه؟ غنقول ليه اون غنحط المعادلات هما الاولين. ليكواسيون ديال دلتا اشنا هي؟ هي ناقص واحد على جوج تعطات ليا في المعطيات زائد واحد، ها هي. ثم المعادله ديال AC راه حسبناها، هي في هاد السؤال هي إيكغيك تيساوي جوج إكس ناقص ربعة. اشنو غنحسب؟ الام ديالهم مع الام ديال هادي فوا هادي. غنقول ليه الام ديال دلتا فوا الام ديال AC شحال تتساوي؟ شحال هي الام ديال دلتا؟ هي ناقص واحد على جوج فوا الام ديال AC اللي هي جوج. شحال ناقص واحد في جوج؟ هي جوج. ناقص جوج على جوج هي ناقص واحد. اذا ها هو الضرب ديالهم عطاني ناقص واحد. دونك ها الشرط الاول تحقق. دونك دلتا راه بيربونديكولير على AC صافي. والشرط الثاني دلتا باس بار لو ميليو دو AC راه جاوبنا عليه. مونطري كو دلتا باس بار لو بوين اي اون ا دلتا passe par le point E. Donc, rah delta est la médiatrice de AC. اتفقنا؟ إذن هادشي راه ساهل، إذن يكفي تحقيق من الشرطين. ثم السؤال الخامس قال لك déterminer l'équation réduite de la droite L passant par le point B et parallèle à la droite AC. إذا نردو البال هنايا حيت المعادلة الثالثة هي ساهلة، خصني نكون عارف شنو تندير. دونك اشنو بغينا نلقاو؟ بغينا نلقاو l'équation réduite de la droite L صافي. غنقول ليه l'équation réduite l'équation réduite de la droite L s'écrit sous la forme بطبيعة الحال L هي Y تيساوي MX زائد B. في هذه الحالة كيفاش غنحسبوا M؟ حيت الباراليل. إذا هذه طريقة كيفاش نحسبوا الباراليل. غنقول ليه بويسك، إذا نردو البال بويسك L باراليل على اش؟ باراليل على AC. إذا إلا كانوا جوج مستقيمين باراليل دونك راه الام ديال L تتساوي الام ديال AC، والام ديال AC راه عرفناها هي جوج. إذا احنا لقينا الام، دونك هاد الام غنعوضوها بجوج. دونك L غيولي Y تيساوي جوج إكس زائد B. باش نلقاو هاد B دونك ديتيرمينون
ديتيرمينون بي. قلنا كيفاش تلقاو؟ خصني نقطة ابارتيان. شنو هي النقطة اللي ابارتيان؟ ها هي، قراوها هنا مزيان. باسون با بي. اذا غنقول ليه بي ذات الاحداثيات شحال؟ 3 0 ابارتيان ل. دونك هاد الايكغيك غيولي ايكغيك بي. دونك ايكغيك بي تيساوي جوج اكس بي زائد بي. لابليكاسيون نوميريك شحال هي ايكغيك بي؟ شحال هي ايكغيك بي؟ هي صفر. إذا تعطينا صفر تتساوي جوج فوا اكس هي 6 زائد بي. جوج فوا 3 ماشي فوا 6، جوج فوا 3. أنا حسبتها نيشان. جوج فوا 3 شغتعطينا؟ دونك صفر تيساوي 6 زائد بي. الوغ بي شحال تيساوي؟ غنرجعو 6 للطرف تاعنا تولي ناقص 6. صافي. دو ال غتولي ليكواسيون ديالو يكغيك تيساوي جوج اكس ناقص 6. وحنا سالينا الامتحان ديالنا. نتمنى هادشي يكون واضح.